اليوم غادي نشارك معكم اسهل معسله اللي كتجي بنينه ولذيذه وقريبه لمذاق الشباكيه البنات، وكتجي شاربه العسل بشكل اللي هو راقي واقتصادية وهشيشه وكتذوب في الفم. جربوها اكيد ما غاديش تندموا البنات. مكونات اللي هي بسيطة البنات، متواجدة في كل بيت. دوز المكونات وطريقه التحضير. هنا غادي ناخذ اناء، غادي نوضعوا فيه جوج كيسان ديال العنبه ونصف من الدقيق اللي يكون معنا مغربل من قبل. بالنسبة للدقيق تكون نوعية جيدة ورطب. ناخذ معلقه صغيرة تكون ديال حبه حلاوة والنافع مخلطين اختياريين. غادي ناخذ المسكه تكون عندنا مدقوقه من قبل، كذلك البنات اختيارية. غادي نضعوا شوية ديال الملح باش نهرسوا داك المذاق، كذلك شوية ديال القرقيله وبسيبيسه الا كانت عندكم متوفرة. غادي ناخذ اصفر البيضة، كاس ديال الزنجلان يكون عندنا ما محمص، ماشي محمص من قبل. وكذلك غادي نحتاجو معلقه صغيرة من الخميره الحلويات تكون 8 غرام. هنا غادي نحتاجو نص كاس ديال الزبدة يكون عندنا مذابه.